السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. احنا في موسم الصيف، وطبعا حبيت ان احنا نعمل مع بعض حاجة حلوة للبنات. نعمل مع بعض النهاردة ايه يا رندا؟ جايه لكم النهاردة ومعايا موديل جديد لفستان على شكل الوان البطيخة. سهل جدا وبسيط، وممكن نعمله لكافة الاعمار من سن البيبي لسن اي سن طبعا كبير انتوا حابين. اتمنى يكون الفيديو النهارده سهل وبسيط عليكم، وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. موديل النهارده فستان بسيط جدا سيمبل، يعني بنستخدم فيه حتى كمان الغرز الاساسيه اللي هي بتكون كلها غرزه العمود بلفه، وفي بعض الاماكن بنستخدم غرزه الحشو. بستخدم اللون الاحمر والابيض والبينك والاخضر. الاخضر كان المفروض ان انا استخدم اغمق من كده، بس ده المتوفر معايا، وحبيت ان احنا نطبق مع بعض الموديل ما اخروش عليكم. لكن انتوا طبعا تقدروا تغيروا في الالوان زي ما انتوا عايزين، يعني ممكن احمر افتح شويه، اغمق شويه، زي ما انتوا عاوزين. الاخضر بردك نفس النظام. بردك يمشي على البينك الافتح الاغمق زي ما انت عاوزه. الابيض هو لون ثابت واحد موجود معانا. بنستخدم خيط متوسط السمك مع ابره 3.5 ملم. يعني شرط ان انا استخدم الخيط ده؟ لا، مش شرط تستخدمي الخيط ده، تقدري تستخدمي خيط قطن او خيط صوف. لكن على اساس ان احنا في موسم الصيف، فمش هينفع ان انت تستخدمي صوف علشان خاطر ما يكونش حر على البنوته او البيبي اللي هتعملي لها الفستان. لكن في الشتاء ممكن تستخدمي الخيوط الصوف، مفيش اي مشكله بنفس الموديل. طيب احنا زي ما انت قلتي يا رندا نقدر نستخدم اي خيط، خيط قطن، خيط صوف. تشتغلي بالخيوط الحرير، باي نوع خيط انت حابه تشتغلي بيه. طيب ايه الخيوط اللي ممكن عفوا نشتغل بيها؟ ممكن نشتغل باليس ديفا بلس، اليس كوتون جولد، وافضلهم طبعا بيكون اليس كوتون جولد، لان بيكون فيه 45% قطن، نسبة قطن، و55% اكليريك، فنسبة القطن بيكون بردك حلوة، يعني لا بأس به. وممكن نشتغل، والافضل طبعا ان احنا لو هتشتغلي البيبي بتشتغلي بالخيوط القطن اللي هو طبعا بيكون قطن خالص، اللي هي الخيوط المصريه. بس تاخدي بالك وتختاري النوع اللي ما بيكونش بيبهت، عشان تقدري الالوان تثبت معاكي وتكون حلوه وعمليه معاكي. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. طيب موضوع المقاسات، انت قلتي نقدر نعمله لاكتر من فئه عمريه ولاي فئه عمريه احنا حابين. هو حاجه واحده بس اللي باخد المقاس بتاعها، هو مقاس دوران الصدر بالكامل. اذا كانت البنوته موجوده قدامك بتبتدي تقيسي عليها، تقيسي لفة دوران الصدر بتاعها، وعلى الأساس ده تعملي عدد سلاسل البداية. طيب يا رندا البنوتة مش قدامي، وانا محتاجة، مطلوب مني اوردر، ومحتاجة ان انا اعمل الفستان ده، او حتى محتاجة ان انا اعمل الفستان ده البنوتة مسافرة وانا هبعته لها هدية او حاجة زي كده. ادخلي على فيديو الموجود عندنا على القناة، في جدول مقاسات الصدر المربع، هتبصي تلاقي فيه مقاس دوران الصدر لكل الفئات العمرية من سن يوم لسن 16 او 18 سنة. يعني سهل جدا، مفيش اي مشكله. بتاخدي من المقاسات الخاصه بالصدر المربع، بتاخدي بس دوران الصدر بالكامل. طيب في بنات ممكن يقولوا لي انت مش حاطه دوران الصدر بالكامل، انت حاطه نصف دوران الصدر. اجمعيه، يعني لو مثلا نصف دوران الصدر 19 سم للبيبي حديث الولاده، اجمعي 19 و19 هيطلع معاكي العدد 38 سم. بتبتدي تشتغلي عدد سلاسل البدايه على الاساس ده. طيب في ناس بيقولوا لي ان مقاسات الجدول مش بتكون مناسبه لكل الاطفال، بحيث ان في مثلا طفل في نفس الفئه العمريه، فحد يكون بدين او حد يكون رفيع. في الحاله دي طبعا مفيش حل قدامك غير انك تقيسي على البنوته نفسها مقاس دوران الصدر، وبتعملي عدد سلاسل البدايه على الاساس ده. بنبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه ببتدي اعملها طبعا ان انا بكون مجموعه من السلاسل على اساس طبعا مقاس دوران الصدر اللي احنا هنشتغل النهارده البيبي حديث الولاده، لكن هتطبقي بنفس الخطوات لكل الفئات العمريه. طيب انا ممكن استبدل الغرز اللي انت بتشتغلي بيها، تقدري تستبدليها بغرزه الحشو، نصف عمود، عمود بلفه، كلاستر، بوب كورن، اي نوع انت حباه تطبقي عليه الموديل اللي هنشتغله مع بعض النهارده. لكن طبعا هو اسهلهم هي غرزه العمود بلفه اللي هنشتغل بيها النهارده. بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي نسيب مسافه من الخيط ولف الخيط حلقه على الهواء. بدخل داخل الحلقه، اسحب الخيط واخرج منها طرف الخيط، بشد بقى في عقده البدايه. في البدايه ببتدي اكون مجموعه من السلاسل زي ما قلنا مع بعض على اساس مقاس دوران الصدر. طيب انا عندي نصف دوران الصدر للبيبي حديث الولاده بيكون 19 سم. مجمع 19 و19 عشان اخد الدوران بالكامل هيطلع معايا 38 سم. ابتدي اعمل بقى السلاسل بتاعتي على اساس 38 سم. ما تحدديش عدد سلاسل بدايه وتقولي لا هشتغل بعدد كذا، او رندا اشتغلت بعدد كذا. لا، انا مش هحدد لكم عدد معين، لسبب واحد بس، ان انت طبعا سمك الخيط، حجم الابره، طريقه انت شدتك للخيط نفسها هتختلف، هتغير معاكي المقاس عن المقاس اللي انا شغاله بيه. فافضل حاجه انك تشتغلي اما على المقاس اللي انت البنوته اللي قصادك، لو ما عندكيش حتى المتر والبنوته قصادك، لفي كده فتله خيط او اي خيط عندك،
حوالين صدر البنوته، وعلى اساس دوت علمي بالقلم كده على الجزء اللي انت وقفتي عنده واشتغلي السلاسل بتاعتك على الاساس ده. في البدايه عشان اكون سلسله بيكون معايا على الابره حلقه. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف الخيط واخرج منها كده 1، الف الخيط واخرج من حلقه 2، الف الخيط واخرج من حلقه 3، وهكذا حتى نصل ايه ل 38 سم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين بالشكل ده. انا عشان بس اكون ايه برضك اقول لكم العدد اللي معايا، بس مش هو ده اللي هنمشي عليه يا بنات، احنا بنمشي على المتر. انا اشتغلت 60 سلسله، المفروض ان انا بشتغل 55 سلسله، بس انا حابه المقاس يكون مرتاح شويه فاشتغلت ايه 60 سلسله. وزي ما احنا شايفين انا شايفه كده عينيا، بالاضافه كمان للمقاس، يعني احنا بعينينا يا بنات بنقدر نحدد ايه الشكل اللي قدامنا. عينين انا شايفه ان المقاس كده حلو. احنا طبعا المفروض كنا نشتغل 55 سنتي، يعني بصوا كان هيكون المقاس كده. انا حابه المقاس يكون اكبر شويه فاشتغلت ايه 5 سنتي 5 سلسله عفوا زياده. هبتدي اسيب كل السلاسل، بس بعد السلسله بتاعتي انا اشتغلت زي ما قلت لكم على 60 سلسله، واروح لاول سلسله اشتغلتها بدخل في الحلقه الاماميه الفرونت لوب، اسحب الخيط واخرج منها، ومن تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره بغرزه منزلقه. كده خلاص احنا كونا الفستان او دوران الصدر بتاع الفستان بتاعنا. زي ما احنا شايفين اظن كده المقاس ايه عينيا ممتاز جدا، وغير ان احنا كمان قسناه بالمتر بتاعنا. هبتدي ارتفع 3 سلسله زي ما قلت لكم احنا بنشتغل بغرزه العمود بلفه، وقلنا في البدايه ان احنا ممكن نستبدلها باي غرزه احنا حابينها على شكل الموديل اللي احنا بنطبقه. بسم الله كده 1 2 3 سلسله، وهعتبرها اول عمود بلفه موجود معايا في نفس المكان اللي هي الغرزه الاولى السلسله الاولى اللي قفلت فيها بمنزلقه. وابتدي على كل السلاسل اشتغل غرزه عمود بلفه. طيب يا رندا ازاي بنشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندك على الابره حلقه، بلف لفه واحده، بقى معايا حلقتين، لفيت لفه واحده لانه جايه من اسم العمود انك تلف الخيط على الابره مره واحده، بقى معانا كده حلقتين. واروح بقى للسلسله اللي بعدها بدخل في الحلقه الخلفيه الباك لوب، ومعايا كمان خيط البدايه اخفيه معايا واشتغل عليه، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابره 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هسحب الخيط واخرج من حلقتين، بقى كده عمود 2. واكرر فوق كل عمود بيقابلني بدخل، ممكن مش بس اخد الحلقه الخلفيه، لا اخد المطب اللي معاها كمان، واشتغل عمود بلفه فوق كل سلسله بتقابلني. بكرر لغايه ما بوصل الى نهايه الراوند بتاعي او السطر بتاعي، بيكون معايا نفس العدد اللي انا ابتديت بيه بعدد السلاسل، هو بيكون معايا بردك عدد اعمده. اكمل لغايه نهايه السطر وارجع لكم نبتدي السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين في نهايه السطر بقى معايا الشكل بالشكل ده. واروح لاول عمود اشتغلته كان عباره عن 3 سلاسل، بعد 1 2 تالت سلسله ببتدي اقفل فيها بغرزه منزلقه، وابتدي السطر الجديد ايه بنفس الطريقه. 1 2 3 سلسله. هسيب طبعا العمود الاول اللي هو عباره عن مجموعه سلاسل لاني بعتبر نفسي اشتغلت مكانه 3 سلاسل. ببتدي اروح اشتغل فوق كل عمود يقابلني غرزه عمود بلفه زيه بالظبط. برفع حرف الفي وابتدي اشتغل في الفراغ اللي بيكون فوق كل عمود بلفه ايه زيه كده. 1 كده 1 2. الفراغ الصغير ده يا بنات اللي انا ببتدي اشتغل فيه، بيكون عندك على الابره الضلعين 3، وهكذا بفضل بقى اشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني لغايه ما بوصل للنهايه. بقفل بمنزلقه في 3 سلسله وارتفع 3 سلاسل وابتدي اشتغل ايه السطر اللي بعده. طيب احنا كده اشتغلنا سطر عفوا يا بنات، اشتغلنا سطر 2 بكمله انا مع نفسي، وبعد كده بشتغل بعد منه كمان 8 سطور او 9 سطور على اساس يكون معايا في النهايه 10 او 11 سطر. الجزئيه اللي هي بتكون الصدر الفستاني لغايه الوسط بيكون من 10 ل 11 سطر بنبتدي نشتغلهم بنفس الطريقه. هكمل بقى السطر دوت واكمل كمان بعد منه 8 او 9 سطور، هشوف يعني المقاس اللي هيكون مناسب ايه بالنسبه لنا وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده اشتغلت 10 سطور، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. متاح عندنا كمان ان احنا نشتغل سطر كمان لو حابه ان انت الجزئيه دي تكون اطول شويه، مفيش اي مشكله. طيب بالشكل دوت هبتدي بقى اكون الجزء اللي هو بيكون الوسط اللي هو اللي تحت. نبتدي نعمل تزايد انكريز، تزايد على كل الغرز، يعني بشتغل فوق كل غرزه 2 عمود بلفه في نفس الفراغ. بمعنى يا رندا ان انا بشتغل 1 2 3 سلسله، وده طبعا اول عمود عندي، وارجع تاني في نفس الفراغ الاول هو ابتدي اشتغل كمان عمود بلفه. طيب انا ما بحبش الجزء اللي تحت يكون فيه كشكشه كتير ويكون واسع قوي، اعمل ايه؟ بتشغلي غرزه فيها تزايد والغرزه التانية بدون تزايد، غرزه فيها تزايد وغرزه بدون تزايد، وهكذا. يعني انا شخصيا بحب ان الجزء ايه اللي تحت من الفستان بالنسبه للبيبي يكون فيه كشكشه كتير او يكون واسع كده ومنتفخ وحلو. نرجع تاني على الغرزه اللي بعدها 1 كمان مره في نفس الفراغ هو
2 الغرزة رقم 3 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 وبعد كده اعمل تزايد على كل الغرز، انكريز على كل الغرز لغاية ما بوصل لنهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده. خلاص عملنا زي ما احنا شايفين تزايد على كل السطر زي ما انتوا شايفين. بيكون بقى عندي الجزء دوت خلاص بيبتدي يديني شكل الوسع اللي هو بيكون الجزء اللي هو بيكون اسفل الفستان او القاعدة من الفستان. طيب ببتدي اشتغل على كل عمود بعد كده عمود واحد زي ما اشتغلت الجزئية دي بالظبط. عفوا ان انا بس هزيت الكاميرا. بشتغل عليها كام سطر؟ بشتغل 7 سطور بنفس الطريقة ان انا بشتغل عمود على كل عمود. بعد 1 2 3 سلسلة ارتفاع نقفل فيها بغرزة منزلقة. ده هيكون جنب الفستان يا بنات. لو حابين ان انتوا تخلوا ظهر الفستان لما هنيجي نعمل الجزء الاخير اللي هي طبعا مكان الحمالات بتاعة الفستان هتروحي جايباه هنا في المنتصف. بس انا شايفة ان هو لو في الظهر ممكن يكون واضح معانا شوية. في الجنب مش هيكون باين، يعني هيكون ايه جنب الفستان وكده كده هيكون تحت الابط عند البنوتة مش هيكون واضح خالص. حتى كمان في الجنب اللي هو هنا في الجنب مش هيكون باين. نبتدي تاني نرجع نكرر نفس الطريقة اللي كنا بنشتغل بيها هنا. 1 2 3 سلسلة وهعتبر ان انا اشتغلت فوق اول عمود. هروح بقى فوق تاني عمود واشتغل عمود بلفة 1 وفوق كل عمود بيقابلني بشتغل غرزة عمود بلفة 1. بشتغل بالشكل دوت كمان. يعني انا كده ده السطر الاول هعتبره من السبعة اللي انا هشتغلهم. يعني هشتغل دوت وهشتغل كمان بعد منه 7 سطور بنفس اللون الاحمر عمود على كل عمود لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بقفل بمنزلقة في 3 سلسلة ارتفاع، برتفع 3 سلاسل، برجع اكرر لغاية ما يوصل معايا بعد التزايد اشتغل 7 سطور بنفس العدد. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده اشتغلت 1 2 3 4 5 6 7 سطور باللون الاحمر فوق كل غرزة غرزة واحدة بس. طيب هنبتدي نشتغل 3 سطور بردك غرزة فوق كل غرزة بس باللون البينك، وبعد كده هشتغل سطر باللون الابيض، بعد كده هشتغل سطر باللون الاحمر. تعالوا نشوف مع بعض لما بنبتدي نغير اللون بنبتدي نغيره ازاي، وكمان نخفي الخيوط اللي احنا بنقصها مع بعض. انا كده فاضل لي غرزتين زي ما احنا شايفين. هبتدي اشتغل واحده ان انا بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين وارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين. طيب الغرزه الاخيره نبتدي نلف الخيط وندخل الفراغ الاخير، اسحب الخيط واخرج. معاكي 3 حلقات، اسحبي الخيط واخرجي من حلقتين 1 2. اخر حلقتين هسيب بقى اللون الاحمر مش هسحب بيه. هنعمل ايه دلوقتي يا رندا؟ تعالوا معايا نشوف. بسيب مسافه من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده، ادخل داخل حلقة الف الخيط واخرج منها. طرف خيط البداية شديه اقفلي عقدة بداية. الحلقة الجديدة بسحبها من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابرة 1 2. يبقى اخر حلقتين بسحبهم بالخيط الجديد. الخيط بتاعك الاحمر شديه بس كده عشان الغرزة تكون الاخيرة مظبوطة معاكي ومش مترهلة ومش لطيفة. ابتدي بقى اروح 1 2 3 سلسلة ارتفاع، نروح نقفل فيها بغرزة منزلقة. قبل ما هبتدي اسحب الخيط بضيف معايا اطراف الخيوط اللي انا مش بشتغل بيها خلاص على الابره، واسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات دي ومن تحت الحلقه اللي عندي على الابره. انا كده خلاص. بصوا بقى اللون الاحمر بسيب منه بردك مسافه وشكرا ليه. ببتدي اقص بس نخليه على جنب لغايه ما نبتدي نعمل حمالات الفستان، مش محتاجاه دلوقتي. خيطك اللي انت طبعا المفروض ان انت بتخفيه معاكي وانت شغاله بتبرميه بالشكل ده وتجيبيه معاكي في الخلف. ابتدي بقى ارتفع 1 2 3 سلسلة واعتبر ان انا اشتغلت فوق اول فراغ، الف الخيط، هدخل فوق تاني فراغ وهضيف معايا كمان الخيط اللي انا بخفيه معايا على الابرة، واشتغل بقى فوق كل عمود يقابلني لغاية ما ببتدي اوصل لنهاية السطر. بقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. خلاص بتبتدي تشتغلي على الخيط ده لغاية ما يختفي معاكي خالص، وبتكملي للنهاية عمود فوق كل عمود لغاية ما توصلي للنهاية في 3 سلسلة ارتفاع منزلقة، 3 سلاسل ارتفاع جديدة. وبكمل السطر ده وكمان سطرين بعد منه يبقى 3 باللون البينك، بعد كده سطر باللون الابيض، بعد كده هشتغل سطر باللون الاخضر بنفس الطريقة، غرزة عمود فوق كل غرزة عمود، وارجع لكم نشتغل السطر الاخير اللي هو الاطار الاخير من الفستان وحملات الفستان كمان. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين. اشتغلت كده سطر 2 3 باللون البينك وسطر باللون الابيض وبعد كده سطر باللون الاخضر. طيب تعالوا بقى نعمل الاطار الاخير من فستاننا النهارده. طيب بصوا عشان بس في معلومه حابه اضيفها معاكم. لو انتي هتنضفي بابره التنظيف، ودي الطريقه اللي انا بفضلها طبعا، يعني انا وريتكم الطريقه الاولى ان احنا بنخفي جزء من الخيط اللي احنا بنقصه تحت الغرز.
اما الطريقه التانية وهي الطريقه اللي انا بفضلها دايما، ان انت بتسيبي مسافه من الخيط وبعد كده تبتدي تقصي، وبابره التنظيف بتبتدي تخيطي الخيوط دي تحت الغرز بتاعتك. دي بتكون اضمن وامن طبعا ان الخيط ما يفكش معاكي خالص. هو كده كده عامه الخيط مش هيفك معاكي في اي حاله من الحالتين، لكن بتكون شكلها انضف من ان احنا نشتغل على الخيوط مسافه ايه من الغرز. في تالت غرزه بقفل بغرزه منزلقه. ابتدي بقى نشتغل الاطار الاخير، ان انا برتفع سلسله واحده بس بتكون ارتفاعي لغرزه الحشو. بعد كده ببتدي اشتغل في الفراغ الاول غرزه حشو. ازاي بشتغل غرزه الحشو؟ بيكون عندك على الابره حلقه، بتنزلي مباشره بدون ما تلف الخيط على الابره في فراغك الاول، اسحبي الخيط واخرجي. معاكي كده على الابره حلقتين، اسحبي الخيط واخرجي منهم هما الاثنين بغرزه حشو. ابتدي الف الخيط على الابره. انا اشتغلت في الفراغ الاول، هسيب بعد منه 1 2 واروح لرقم 3 اشتغل 9 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. خلصنا التسعة في فراغ واحد، ببتدي اعد 1 2 بسيبهم واروح لرقم 3 اشغل غرزة حشو بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بيكون طبعا بتديني شكل الفستونات دي زي ما احنا شايفين. برجع بعد الحشو الف الخيط على الابره. انا اشتغلت هنا بعد 1 2، وممكن كمان تسيبي 3 وتشتغلي في رقم 4 يا بنات، يعني اسيب 3 على اليمين و3 على اليسار. ابتدي بقى هنا اشتغل واسيب 1 2 ورقم 3 بشتغل فيها 9 عمود كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 عمود، وممكن تخليهم 7 بس، يعني ممكن 7 أو 9 بس. أنا بحس إن دايما الغرز الأكتر بتدينا شكل أفضل. بسيب بقى 1 2 وفي رقم 3 بشغل غرزة حشو، وارجع تاني الف الخيط على الإبرة وبمشي بقى بالإطار الأخير دوت أو بالسطر الأخير دوت لغاية ما أخلص الدوران بتاعي كله. طيب دوت وعرفناه خلاص. وفي نهايه السطر ببتدي اروح اقفل بمنزلقه، ان انا بدخل في اول غرزه اسحب الخيط واخرج منه من الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه بالشكل ده. ببتدي بقى ايه اكمل. بصوا حتى كمان الاطار الاخير لما بيبتدي يكمل بيكون بيدينا شكل حلو جدا وجميل. طيب نبتدي نعمل الحماله. انا هكمل بقى السطر ده مع نفسي وانتوا كمان هتكملوه بنفس الطريقه. الحماله بتاعتنا بتكون ازاي؟ تعالوا نشوف. طبعا بعد الفستان بتاعي انا محتاجه الجنب ده، هو طبعا اللي ابتدينا اللي بيكون في الجانب يكون ايه واضح قدام. ابتدي اشوف المكان اللي انا هعمل فيه الحمالات ايه في المكان ده. يعني انا عندي هنا عدد الغرز اللي في الوش هنا، نسيب منها هنا وهنا. تعالوا نبتدي بقى نشبك من البدايه. ابتدي اشتغل سطر بغرزه الحشو، بلف الخيط حلقه على الهواء واقفل عقده بدايه. ابتدي اروح لاول غرزه موجوده عندي هنا اهي اللي فيها السلاسل، اشبك فوقيها، ادخل اسحب الخيط واخرج واعمل غرزة حشو، وابتدي امشي فوق كل غرزة بتقابلني بغرزة حشو لغاية ما اوصل للمكان اللي انا محتاجة اعمل فيه الحمالة. انا طبعا بشتغل على الحلقات اللي كانت بقيالي من الغرز. احنا طبعا اشتغلنا على حلقة منهم، اول حلقة الخلفية والمطب. ابتدي امشي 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 لغاية ما توصلي لمكان الحمالة اللي انت حباه. كفاية كده حلو تمام. ابتدي بقى في مكان الحمالة اللي انا هشتغله اعمل طول الحمالة اللي انا عاوزاه برضه 10 سنتي 15 سنتي زي ما انت حابة. تبتدي تشتغلي مجموعة سلاسل اللي انت حباها زي ما قلنا مع بعض، مش هحددها معاكم. طيب نعتبر ان ده الطول اللي انا محتاجاه. انت طبعا بتطولي اكتر من كده، ازود عليهم سلسلة وابتدي اسيب السلسلة اللي اشتغلتها واروح للسلسلة اللي بعدها اشتغل غرزة منزلق. ادخل في الحلقة الخلفية اسحب الخيط واخرج منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة. او بتشتغلي غرزة حشو يا بنات، لو حابة الحمالة عريضة شوية اشتغلي غرزة حشو، وهكذا منزلقة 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 لغاية ما اوصل تاني لنفس المكان اللي انا ابتديت منه الحمالة بتاعتي. ممكن زي ما قلنا مع بعض اشتغل بغرزة الحشو او غرزة المنزلقة. ممكن كمان لو حابة الحمالة عريضة اشتغلي بغرزة العمود
مفيش اي مشكله. كده بكون وصلت خلاص للمكان اللي انا ايه ابتديت ارتفعت منه اهو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هروح بقى فين؟ هروح للغرزة اللي بعدها وابتدي اشتغل غرزة حشو. زي ما احنا شايفين بتكون الحمالة بتاعتي هنا مع السطر الاخير. احنا بنكون ماشيين كده نطلع نرجع تاني نمشي نكمل بقية الغرز بتاعتنا بغرزة الحشو. بفضل بقى شغالة كده لغاية ما اوصل لمكان الحمالة التاني، وبعد كده ببتدي ارتفع سلاسل وارجع عليها بالمنزلقة او بغرزة الحشو زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. بنبتدي طبعا نكمل لغاية ما نوصل للحمالة التانية، ارتفاعها اشتغل، ارجع تاني الف الدوران بتاعي لغاية ما اوصل لنفس المكان اللي قصاد الحمالة اللي انا عاملاها، اشتغل حمالة تانية وارجع امشي بغرزة حشو، وارجع حمالة اللي هي رقم 4 وارجع امشي بغرزة حشو لغاية ما اوصل تاني للفراغ الاول بتاعي اللي انا اشتغلته غرزة الحشو، اقفل بغرزة منزلقة. بعد كده بتجيبي خرزات سوداء او زراير سوداء او بخيط اسود وبتبتدي تنطريهم على الفستان بتاعنا. وبيكون ده معانا النهارده موديل فستان البطيخه. تقدري تطبقي الموديل على شكل الوان الكيوي، على شكل الوان الليمون، البرتقال، المانجو، اي فاكهه انت بتحبيها او خضار بتحبيه. يلا شكلي بقى الالوان دي ولبسي بنوتك. قلبي والله السكر دوت شكله زي العسل. اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله يسعمرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.